fumé avec des bouillons. C'est des bouillons de légumes. بروف. علاش؟ مش نجي انا مثلا وفيق يجي يحط كعبه سفناريه وبصله وطومه. يجي مكرم يحط 4 كعبات سفناريه وفوم ورمل وكل شيء. C'est un standard. يجيك لو بouillon عندك حته ماء عليه 125 جرام دو bouillon. حطها لازم زيرو ريسك au niveau intoxication ولا حاجه. دونك هما خلقوا الهاش اس اس بي اللي هو هازارد اناليزيس اوف كريتيكال كومون بوينتس. اللي هما 100% نورمالمون 99% دو ريسك اللي يجي من عند البرودوي وبعد يقعد 1% هذاك لو ريسك يجي من عند الهيومان. لي تيب دو كويسون مش كيما ترتيب نتاع الدار ولا يمشي يقلي ويعمل كل شيء. اسمهم سي دي كويسون ا باس تمبيراتور. شنو هما لي كويسون ا باس تمبيراتور؟ عطيتكم ان موديل هذيك الدجاج حاطيناه، اوكي؟ السلاح الكل هو الماكينه هذه، سي لو ثيرمو بلونجور. هو هنا موجود. لو ثيرمو بلونجور هذا يعطيني انا لي تمبيراتور اللي انا حاجتي بها. يقولوا 5 جرام كيفاش تصير العمليه؟ ما تصيرش عمليه تاع تطيب كي يجي يقول اعطيني بربي ملح وكل شيء ونمشي على روحي، لا. الكويزيني يبدا في بلاصته ما يتحركش. تجي اون روسيت حاضره. يقولوا مثلا اون فا فير ان افيون تاع 400 بيرسون. تجي يخرج له من الايكونوما من الميزان 75 جرام قرفه تا كل شيء. يوقف على روحه عنده توت لي بلاك كي سون ايكيبي دو ثيرموبلونجور. يسخن الزيت كي يسخن 60 يوقف الزيت واحد ترمي البصل يسخن الزيت يوقف واحد لا دوزيام ايتاب يتعداها من بعد. معناها توت اي كالكولي مش على بالك. علاش سا سابيل اون ستاندارديزاسيون دو برودوي. ما يخليوش العبد اليوم يدخل في الوحده. مثلا تقول روسيت وفيق ولا روسيت ريم ولا روسيت فردان ولا فردان. سي روسيت نتاع لو فول وكل شيء. سي سا لا غرو كوزين. هذا هو الفرق ما بين الكوجينه العاديه اللي تنجم تجي نهار تلقى الشيف في جو وعامل جو ومن غدا تلقاه متنرفز عنده مشاكل يجي ولا تجي كعبه طماطم اليوم باهيه غدا تجي خايبه ولا زيت اليوم باهي زيت خايب. لا هما كونتي نيغوسي حتى دي كونترا تاشا دو بريميير يجريو كل شيء. هاك علاش تو ولاو يخدموا باللي بودر. مثلا كيقولوا بصل ما ياخذوش بصل احمر بصل ابيض وكل شيء. بودر دونيون بودر نتاع اونيون ولا دي زونيون سيشي. معناها ان ستاندار موجود عند الناس الكل. معناها يمشي فلان يجي فلان يجي بور فير دو لاغرو اليمونتير لاغرو كوزين. فما ان كوتي كوزين اللي هو من بعد يخدم. التيرمو بلونجور هذا سي لا باز دو لا كوزين. لي بلو غران شيف ils utilisent que ça. سي دا كويزين تو جديده هذه اللي يرجعوا لها قبل ا 75 دوغري. اللي نورمالمون نقول واحد 75 دوغري نجم نحط يدي انا هنا ما يصير حتى شيء. خذ يدك كيفاش يجي فوالا تحط كاريمون يدك ما يصير شيء. لا باس تمبيراتور سي سا. دونك بدينا نحن ليكويدي وون فا فير ان اسيزونمون اون صوص باربيكيو كي ستاندار وفما لا ماريناد اللي هي بيس مغرفه نتاع تابل ولا كارويه ان تي بو دو كركم وزيت زيتون والاليفينزير اللي هما لوليفا. دونك هذوما كل يجيو حاضرين. معناها با بوزوان دو لي ترافاي. بعد سكر ابيض سينامون باودر اللي هو كانيل اون بودر اوكي والاودروس في الاخر بكل. سي لا روسيت اللي هما يعطيوها. سي بلوز او موان لي روسيت على ماروكان بلوز او موان فيها لي سافور اللي يحبوهم هما في الماء. دونك القرفه والماء ورد والماء ونخليه يعمل نحطوه افلور هكا جوست لو نيفو دو لهنا وبعد نخليه يعمل اون ريدكسيون بشويه بشويه كي الصوص نتاعها سو كاراميليز شويه هذا نخرجوها ونخليوها تجرب. اوكي داكور. كل شيء في الماكله هذه في لي زافيون ليزون فرويد. فما لا ليزون فرويد لا ليزون شو. لا ليزون فرويد اش معناها؟ طيبت باش تدخل في اون سيلول دو ريفراديسمون رابيد اللي اسمها بلاست تشيلر اللي يطيح لك لا تمبيراتور من 100 الموان 20 في ميم با 5 مينوت. سي ان تونيل. ومن بعد هذاك لو بروسيسوس كي يخرجوا السلعه يخرجوها من الكونجيلاتور يحطوها ان تمبير برا دون دي كيس ايزوتيرم ويسخنوها في الطياره ا بلس 60 دوغري. سي لا ليزون شو. كانت تتكسر اون اكسيون منهم هما تقعد برا تمبيراتور لو بلوك كامل تحت. سي ان كاي سانيتير اللي تبعوا وكلهم سي دي تيرمومتر لاصقين اي انكاستري في لي كيسون. ماريناد سون ماريناد ريان دي تو كويسون باس تمبيراتور معناها سله استعملنا الترمومتر نتاعنا هذا سي ان تيرموسوندور تمبيراتور 50 درجه 50 دوغري في الفور نتاعنا بوندون نقولوا نحن 1 موان كار باش يفيدوا يشدوا الريحه بعد نخرجوا
اسيزونمون كاجوار سيزونينغ اللي هو فيه تابل والكرويه غرفه بغرفه وكركم بغرفه وفي نزار بغرفه. سي اون فيش تكنيك موجوده في مقننه. لا مش من الاول، لا مش من الاول صحيح. خرجناه حطينا الفحم بالبانسو مع غرفه زيت، غرفه صغيره غرفه صغيره غرفه صغيره. في الروسيت تلقى 1 تي سبون 1 تي سبون غرفه تاع تي. بعد خلطها تعمل بالبانسو الناس كل فاس ا فاس بي، تعاود ترجع في الفور تطلع 100 دوغري تخليها تيب بوندون 1 heure 1 heure et quart. Entre temps, on prépare la sauce barbecue. Sauce barbecue, il y a une sauce de base standard, plus un additif d'une pomasse, qui est dips romaine, mélasse. La mélasse, c'est dips romaine, qui est non sucré, ou chouïa عسل. Une cuillère, mélangez-la. عاودنا نبينا من الجديد. Après, ça se coupe هكا تتقص environ ويتحطوا في البركيل ومعه الروز اللي هو يبدا نكري. تعرف عليه نكري؟ ناقص شويه تياب كما باش يجي تو نكري. اوكي تسمى نكري على خاطر vous devez savoir اللي تو هذا الكل باش تدخل للسيلول دو ريفراديسمون رابيد اللي هي موان 20 دوغري طيح لك التمبيراتور تقعد هذيك وبالنهار تخرج من الغدوه تخرج تمبيراتور امبيونت بعد تطلع للفور للطياره. فما دي فور هذيك ا فابور تحط التمبيراتور نتاعها كالكولي زاد كيف تسخن لك تعطي لك ان بون ريزولتا. الكسكسي ما يبداش معجن، الرز ما يبداش معجن، تو تي كالكولي. سي ان بروسيدي دو كويسون.